كل عام وانتم طيبين. معاكم محمد الشهاوي مع اخويا وحبيبي تامر الخولي. كنا النهارده عايزين نتكلم ان شاء الله عن منتخب مصر اللي رفع راس كل المصريين في كاس العالم، عن الكابتن حسام حسن عميد اللاعبين وعميد المدربين. عايزين نعرف منتخب مصر فعلا ظالم ولا مظلوم، ولا ايه الوضع اللي حصل لنا في كاس العالم. برضه مشاكل الكوره العالميه اللي هي منتخب فرنسا ايه اللي حصل له، منتخب اسبانيا ليه كسب كاس العالم وما كانش حد مرشحه قوي. وبعد كده عايزين نشوف برضه الحاجات التانية، المحليات واللطايف بتاعتنا واللطايف. ازيك يا تمور؟ اهلا وسهلا. ازيك يا محمد حبيبي؟ طبعا انا وحشني الاستوديو، وحشني البودكاست والله، لكن راجعين وان شاء الله هنرجع بقوه الفتره الجايه، وانتم كمان وحشتونا يعني. اهلا بيك يا محمد. ازيك يا تمور؟ اهلا بيك يا حبيبي. دلوقتي يا تامر، منتخب مصر فعلا عمل اكتر من المطلوب منه. لما احنا كنا بنتكلم وكنا مرشحينه قبل كاس العالم قلنا كويس لو صعد من المجموعه، وكلامنا كان بالظبط ان ماتش بلجيكا احنا مش عايزينه، ويكسب بس يصعد وهيبقى شكلها كويس، نكسر العقده بتاعه ان منتخب مصر باسمه ما كسبش ماتشات قبل كده في كاس العالم. انا اتفاجئت يا تامر واحنا بنتفرج على الماتشات، بقول وماتش والله العظيم ماتش انجلترا مع الارجنتين، قلت المفروض مصر كانت بتلعب، هي اللي كانت تلعب مع الارجنتين، وده بعد توفيق ربنا بسبب يعني رقم واحد فيه الكابتن حسام حسن. تعليقك يا تامر على النظريه دي؟ والله لو تفتكر يا محمد كلامي عن المنتخب قبل كاس العالم، قلت لك هو حسام حسن مش جاي عشان يدخل كاس العالم مبدئيا، انه يصعد من المجموعه، وخصوصا ان احنا سبحان الله يعني ربنا كان مهيئ لنا مجموعه كلنا كنا شايفين انها مجموعه في المتناول، لطيفه تمام، في المتناول. وقلت لك لو انت تفتكر يعني، قلت لك ان حسام حسن مش مجرد انه يصعد من المجموعه، حسام حسن هيصعد من دور ال 32، وهو ده هيبقى نجاح، لان انت كده زمان كنت بتدخل دور ال 32. معلش يا تامر، هل كان قصدك ان هو هيصعد يوصل بس لدور ال 32 ولا هيعدي من دور ال 32؟ يصعد من دور ال 32. تمام. انا قلت لك لان احنا زمان عشان تبقى وجهه النظر واضحه. احنا كده كنا بنبدا من دور ال 32. انا قلت لك لو تفتكر ان ال 48، ودي عايزين نتكلم عنها شويه ان شاء الله، موضوع ال 48 وهم بيفكروا يزودوها، انا ما كنتش مقتنع بيها وما زلت مش مقتنع. القرار شبه رسمي 64 في 2030. انا مش مقتنع بال 48 ومش هقتنع بال 64. بعد كده هيبقى ايه؟ 128 في مثلا 250 على ما اعتقد، 250 دوله في العالم، بعد كده هيبقى كاس ال 250. مش بالدول باللي بيلعبوا كوره. هم لعيبه الكوره في العالم كله هم 15 20 واحد. هو هنجي لها يا تامر، هو باصص لها لعبه الفلوس، بس خلينا في منتخب مصر. ففكره ان انا اطلع من دور المجموعات وابقى في دور ال 32، انا كنت بقول ان انت كده محلك سر، ما عملتش حاجه حتى لو صعد من المجموعه. ما عملتش حاجه خالص، لا انت ولا غيرك. يعني اللي صعد من المجموعه هو بادئ كاس عالم، فورينا نفسك بعد ما تصعد من دور المجموعات ده. تمام. فالحمد لله ان حسام حسن، لان انا قلت لك انا عندي ثقه كبيره جدا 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 في الراجل ده حقيقي. انا دايما كل بودكاست بقول الكلمتين دول، انا بثق في الراجل ده ايا كان الاعتراضات اللي عليه، لكن انا بثق في الراجل ده فنيا وتكتيكيا ونفسيا، كل الكلام، وروح وحماس. حسام حسن قدر يرجعك بالمنتخب ده لمنتخب حسن شحاته. انت فاكر يا تامر لما كنا بنتكلم عن حسام حسن في بطوله افريقيا، اول ما مسك ده كان حتى ده له كرامات في بطوله افريقيا قبل كاس العالم. الناس كلها كانت بتهاجمه. بفضل الله احنا الاثنين كنا بنتكلم عنه ان احنا محتاجين في الوقت ده بالذات واحد زي حسام حسن يرجع لنا روح، مش بس روح المنتخب. حسام حسن يا تامر في حاجه شبهنا انا وانت. لما كان بيتكلم والله العظيم، لما مصر كانت بتلعب مع كوت ديفوار، معلش عشان نبدا الموضوع من اوله، لما قبل الماتش بتاع كوت ديفوار احنا قلنا لا يكلف الله نفسا الا وسعها. لو مصر لعبت مع كوت ديفوار لما كنا بنرسم الدور، لو خرجنا بالمحترفين بتاعتهم قلنا مش مشكله. لما اول جول مصر جابته كان بيعيط الكابتن حسام فعلا من كتر الضغوط اللي عليه. انا حسيت والله العظيم يا تامر، وانا مش بتاع بتفرج على تايتانيك وعيط زي الناس اللي بتعمل كده، اللي انا كنت عايز اعيط لان انا كنت عارف كان على ظهره جبل. بعد البطوله قعدت نظريه التشكيك فيه، وصلنا كاس العالم. تاكيدا لكلامك انت الصراحه للتوثيق، مش عشان تامر انا قاعد مع تامر وكده، انت قلت فعلا واتكلمت عنها قبل كاس العالم، والحمد لله الناس كلها شافت اللي انت كنت بتتكلم، بتقول ان كابتن حسام مش وانا كنت بشاركك نفس وجهه النظر اللي احنا مش رايحين كاس العالم للتمثيل المشرف. لا خالص، صح ده مش انجاز. وانا فاكر كلمتك انت قلتها بالظبط، قلت مش الانجاز اللي انا صعدت كاس العالم، لا الانجاز اللي هعمله في كاس العالم بالظبط. وانا بعد ما صورنا البودكاست يا تامر، انا كنت باصص لها، قعدت افكر مع نفسي، قلت الناس اللي مثلا بتتكلم لها كومنتات عليه ليه؟ انت لعبت ماتش مع اسبانيا، لعب ماتش بدايتها مع السعوديه، في السعوديه ما فيش ماتشات العرب ما فيش فيها لقاء ودي، كسب 4-0. بعدها راح ماتش مع اسبانيا اللي كسبت كاس العالم، اتعادل معاها في ارضها. بعدها لعب مع البرازيل، مهما كان اسمه منتخب البرازيل، المغرب اتعادلت معاه، عملت فرح صح، وخسر منه 2-1، وكان ممكن بكل بساطه يتعادلوا، ممكن يكسبوا في الماتش. الشكوك كانت لسه موجوده فيه. قبل البطوله قال لك اصل بلجيكا ضعيف، المرشح التاسع عالميا مش ضعيف. بلجيكا في كاس العالم مع هو المنتخب الوحيد اللي جاب في اسبانيا جون،
والله العظيم لولا اصابه كورتوا لا كانوا هيوصلوا بلانتات، لان كورتوا لما طلع الكوره الحارس اللي كان لسه نازل ما كانش سخن شويه، الكوره اتضدت من ايده وميكيل ميرينو حبيبك جابها جون. تمام. منتخب ايران في اسيا هو البعبع بتاع اسيا، هو عمل لك ماتش معاه لولا ان هو بس حته اللياقه البدنيه والاجهاد، وكان صاعد من قبلها. فكون ان هو يعمل لك الشكل الجميل ده لازم فعلا ياخد حقه من الاشاده ومن التظبيط ومن كل حاجه. بص يا محمد، انت نقلتنا على نقطه بس خلينا فيها ونرجع. لا اتفضل قول. نقطه بعض الابواق الاعلاميه اللي بتهاجم حسام حسن، هي مش بتهاجم منتخب مصر، وده شيء لوجيك يعني، هي بتهاجم حسام حسن. وعايز اقول لك ان في ناس معاها سكريبتات وكلام مكتوب من اول ماتش بلجيكا، من قبل ماتش بلجيكا كمان، من اول ما خلينا على الماتشات الوديه، لكن في ناس معاها سكريبتات مكتوبه في ايديها مستنيه تتفرج على ماتش بلجيكا. فهمت قصدي. فانت وانس ان انت خسرت ماتش بلجيكا هتطلع تقطع في الراجل ده. طب انت ما خسرتش ماتش بلجيكا، خلاص نستنى ماتش نيوزيلندا. تمام، كسبت نيوزيلندا 3، فخلي السكريبتات دي شويه. يبقى احنا هنطلع نتكلم امتى؟ هنشوف ماتش ايران. جيت على ماتش ايران وعملت ماتش بدني صعب جدا واتعادلت. تمام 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 تمام. طب الابواق الاعلاميه دي بتعمل ايه؟ هي مستنيه فرصه، هي مستنيه فرصه انها تطلع تقطع في هذا الرجل اللي اسمه حسام حسن. صح صح. ما حصلش في ماتش ايران. خلاص ماشي، دخلنا استراليا، احنا عمالين نخبط في حسام من كده ايه، من بعيد لحد ما يقع. يبقى هو هيقع في ماتش استراليا. تمام، كلام سليم. واطوال ومنتخب خبره في كاس العالم. وتحس ان الابواق دي هي على فكره مش لا بتزيد ولا بتقل، هم ايوه. تمام. فانا مش عايز اقول لك ان الابواق الاعلاميه ديت ايا كان بقى ليهم اهداف. ان انا نفسي اكون مكان حسام حسن وما عرفتش، وده معروف مين. كلام سليم. كان عندي مشاكل مع حسام حسن واحنا لعيبه، فبحاول اصفيها دلوقتي، وده معروف مين. وناس بمنتهى الصراحه ومنتهى البساطه، ناس قابضه اجريه عشان يطلعوا يقولوا الكلمتين دول لمجرد ان حسام وقع. فعدى عليه ماتش بلجيكا، وعدى عليه ماتش نيوزيلندا، وعدى عليه ماتش ايران، وعدى عليه ماتش استراليا، وهو مش عارف يتكلم، ما هو مش عارف يقول ايه. ده بالعكس، ده بقى بيشوف الناس بقت بتلبس تيشيرت المنتخب وبتنزل في الشارع. تمام. طب ممكن اقول لك حاجه يا تامر؟ كان في سكريبت تاني برضه كان موجود، اللي هو ايه؟ التقليل. بمعنى قبل الماتش يا تامر لو مثلا مصر خسرت من بلجيكا 2-0، احنا قلنا مش عايزين الماتش، هنجهد نفسنا، وفي نفس الوقت هو عنده 5-6 لعيبه بيلعبوا، ده مش كلاس ايه، ده ميجا ستار. خلاك طلعت بعد الماتش بتقول ياه المفروض كنا احنا نكسب الماتش، نكسب الماتش، وكان الماتش ده كان هيخلينا نطلع اول المجموعه والكلام ده. عارف الكلام اللي اتقال بعدها يا تامر؟ قال لك اصل منتخب بلجيكا منتهي، منتخب بلجيكا منتهي، منتخب بلجيكا منتهي. والله لا، ما انا هجيب لك بقى بقيه السكريبتات. دخلنا الماتش الثاني نيوزيلندا، احنا خسرانين الماتش الشوط الاولاني 1-0، وكله عامل تغييرات ودخل زيكو في منطقه الهجوم والكلام ده كله. مصر كسبت 3. قال لك هو نيوزيلندا ده فريق بعد ما الماتش خلص، ده الفريق ال 84. المغرب كسبت هايتي. قال لك شفت تكتيك المغرب كانوا متعادلين 2-2 ومحمد وهبي طب هايتي فريق ايه عن نيوزيلندا؟ دخلنا ضمننا الصعود خلاص، بنلعب قدام ايران. الناس منهم يا تامر، هو الفيفا مثلا هيجامل مصر قدام ايران ليه؟ الجون كان اوفسايد. قال لك لا، الجون ده صحيح وبتاع، عنده انه حسام حسن ده منتخب مصر يطلع عشان خاطر اللي بيدربه حسام حسن. بعدها قال لك ايه؟ قال لك هو ايران كان بيقعد في الفندق على طول. ده كده ماتش استراليا. بعد استراليا لمعلومات بس الناس اللي بتتفرج، ماتش استراليا في 2022 استراليا كانت بتلعب ضد الارجنتين، الماتش خلص 2-1 للارجنتين بصعوبه، اللي هو منتخب استراليا الضعيف ده. لما مصر كسبته قال لك هو استراليا ده فريق، ده استراليا ده وايران مع اليابان البعبع بتاع افريقيا. حاجه بقى عايز بس اقولها، المنتخب الياباني اللي الناس طايره بيه وبتتكلم عنه ان هو الاشكيف، انت تصدق وتؤمن بالله تامر ان هو عمره ما كسب ماتش اقصائي في كاس العالم؟ ما كسبش ماتش اقصائي في كاس العالم. مصر عملتها وكسبت ماتش اقصائي اللي هو بتاع خروج المغلوب. بعدها جالي احساس ان مصر لو كسبت كاس العالم هيقول لك ده كاس العالم المره دي النسخه ضعيف والكونفدراليه اقوى منها. هو ده اللي احنا بنقوله يا محمد، ان في بعض الناس اللي بقصد انها تتكلم على حسام حسن باي شكل وباي طريقه، والسيناريو اللي هم كاتبينه او السكريبت اللي هم كاتبينه بيتقطع ويتعمل واحد غيره. بعد كل ماتش بيتقطع ويتعمل واحد غيره، والحمد لله ان حسام حسن خلاهم يقطعوا 4 سيناريوهات هم تمام. لحد ما جيت انت في مواجهه فرقه من التوب كلاس، فرقه كل كاس عالم بتبقى مرشحه انها تاخد كاس عالم، كفايه بطل كاس العالم اللي فات. اوكي تمام، فرقه بتحتوي في عناصرها على يقال ان هو احسن لاعب في التاريخ. انا اعترض، انت تعترض، ده موضوع تاني، لكن ليونيل ميسي لا، ما حدش يقدر انا اقول لك حاجه تاني، حدش يقدر يقول ان الراجل ده باللي قدمه طوال مسيرته، تمام، بقاله 20 سنه بيلعب كوره على القمه، تمام. فما ينفعش ان انت تبقى بتواجه منتخب بيحتوي على لاعب زي ده
وتقلل منه. لا في نقطه يا تامر عشان برضه نوضح للناس حاجه. لما كنا احنا بنتكلم على منتخب الارجنتين احنا كنا بنقول مش مرشح مثلا للفوز بكاس العالم، لكن مش مرشح من يعني مش هيصعد من المجموعه. لا ده انا بقول لك ده هو لو وصل النهائي ولاعب مثلا فرنسا او اسبانيا ان هم اقوى منه وهيكسبوه، لكن هو معانا تمام. خلينا نكون صراحه، ميسي انا معترض على حته احسن لعيب في العالم في التاريخ، مش عايز اختزلها في واحد لان كل فتره ولها ناس، بس في زماننا اللي احنا موجودين فيه ده ميسي مثلا انا بالنسبه لي عديتها تامر الحاجات اللي هو بيعملها في الماتش ده وهو تقيل الحركه، بيعمل 6 حاجات مفيش لعيب في العالم بيعمل الكلام ده، بيلعب المهاجم وبيعمل اسيستات وبيجيب جون وبيشوط وممكن من كورنر يجيب جون وفاول وبيلعب الباكات. يعني هو كابتن ماجد كمان وهو واقف على رجله، تخيل لو هو فايق بعنفوانه بتاع زمان لما كان شعره، فاكر لما كان شعره طويل ويرقص الفرق كده، ده في ناس بتعملها مره واحده في الحياه، ده بيعملها على طول. وانزو فرنانديز احنا ما عندناش لاعب بيلعب في وسط الملعب 820 مليون يورو. فالفكره ان هو منتخب الارجنتين لا هو منتخب قوي. انا بس كنت معلش يا تامر انا اللي كنت عايز اسالك السؤال ده انت رحت له فعلا، هل منتخب الارجنتين يا تامر لما انت تطلع قدامه 3-2 يستاهل ان منتخب مصر يترمى بالسهام وان الانتقادات اللي تجرح وتوصل منها التقليل من شخصيه كابتن حسام حسن والهجوم عليه الرهيب ده؟ انا عايز اقول لك على حاجه، حسام حسن لحد ماتش الارجنتين هو بيتهاجم تمام. في ماتش الارجنتين نفس الابواق الاعلاميه والصفحات والناس المدلسين او اللي مش عايزين يشوفوا الحقيقه او ليهم اغراض ضد حسام حسن، مش ضد المنتخب اكيد يعني، لكن بياخدوا المنتخب هو ذريعه للموضوع ده. طيب لحد ماتش الارجنتين هو كان ايه اللي في دماغهم يا محمد؟ ان انت هتنزل تلعب 90 دقيقه تشيل 3-0 اقل مجهود، لا انت هتشيل 5 تمام اكتر من 3 كمان، هتشيل 5 وتتوكل على الله ونبدا احنا بقى ايه الحفله تتعمل. نبدا احنا حفله الباربيكيو اللي احنا عاملينها على شرف كابتن حسام حسن تقعد 4 شهور بالظبط. والتيشيرتات اللي هم كانوا جايبينها فيك هيبداوا يقطعوها ويبداوا يولعوا فيها بسبب ايه؟ ان انت خسران 5 من الارجنتين تمام. وازاي سبت ميسي يجيب هاتريك بالظبط. فانت بعد الماتش ما بقاش عندهم حجه، ما بقاش عندهم كلام يقولوه يا محمد. لذلك انت لو جيت دورت بتاريخ ماتش مصر والارجنتين على اليوتيوب فما بعده هتلاقي الكلام اختلف تماما عن قبل ماتش مصر والارجنتين. هم ما كانوش عايزين ده او هم ما كانوش يحلموا ان ده كان بيحصل، بالعكس انت ماتش مصر والارجنتين رجع لك القاعده الشعبيه لهذا المنتخب ولهذا المدرب حسام حسن. فانت حسام حسن رغم الخساره هو كسبان، منتخب مصر رغم الخساره فهو كسبان من الماتش ده، وكسبان كتير جدا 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 لدرجه ان محدش كان يتخيل المكسب اللي بيحصل. انت خسران، لا انا كسبان. ده مش كسبان بس يا تامر، انا بالنسبه لي ان هو مش كسب كمنتخب مصر الايجو بتاعه رجع في كاس العالم او كده. الماتش ده بالنسبه لي مصر هي اللي كسبت الماتش. منتخب مصر مع احترامي جاب 3 اجوان، ال3 اجوان دولت 3 اجوان صحيحه لا يشوبهم شائبه. الجون اللي اتلغى بتاع زيكو الحكم اتكلم فيه، حكم امريكي اتكلم عنه قال لي دي تتلغي في منطقه الجزاء ان واحد وقع واحد، لكن كوره معديه ال 100 يارده ودخل الجون، الكوره دي للارجنتين انا متاكد، ولو كانت دخل الجون وكانت اتحسبت ما حدش كان هيفتح بقه ولا كان الفار هيتعمل له. حمدي فتحي ماكليستر قطع له التيشيرت بتاعه، الكوره دي بلنت صحيح. في كوره جننتني اكتر من اي حاجه، الكوره اللي محمد صلاح خدها من رجل روميرو شاف يعني محمد صلاح الكعبل. الكوره دي كانت انفراد. بص انا ممكن ما اتكلمش على كوره الغاء هدف زيكو ماشي فيها وعليها، ممكن ما اتكلمش على كوره حمدي فتحي رغم ان هو قطع التيشيرت، ده ضربه هتمر في منطقه الجزاء. ممكن ما اتكلمش على كوره صلاح اللي ساندرو مارتينيز تمام مش لازم نتكلم عليها، لكن انفراد صلاح اللي من نص الملعب دي هو كان فعلا كان روميرو كان اخر واحد في الملعب بالنسبه للارجنتين والحكم واقف وشايفها كان هيبقى صلاح ومليان دي الكوره يعني جون صحيح دي الكوره اللي فعلا مش لاقي لها مبرر. انا هقول لك بقى يعني انت عارف انا بتكلم دايما يا محمد بالورقه والقلم. كوره الجون الملغي ممكن يتحسب وممكن ما يتحسبش عادي، هي لمسه خفيفه جدا على رجل ماشي، انا شايفها جون ماشي تمام كلام سليم، بس انا مش عايز ادخل في قصه التحكيم لكن انت دخلتنا فيها. لكن كره صلاح الانفراد دي الحكم برضه اللي لغاها ومحدش اتكلم عنها، محدش جاب سيرتها ومحدش فعلا في الاعلام كله تحس ان اللقطه ديت عدت كده ما اتحسبتش. ده صلاح كان هيموت تامر، الكره دي بالذات اللي محدش يتكلم عنها. انت عارف طبعا صلاح لما بينفرد بمارتينيز بيعمل معاه ايه تمام ده طبيعي يعني. ده طبيعي. الكره تخيل هو واخدها وكان خلاص وكان صلاح لسه فايق، ده كانت في اول الشوط الثاني. لكن هو ردا على سؤالك كل اللي احنا قلناه ده ان الماتش ده هو اداك نقط في صالحك، كلام سليم مش العكس. حتى لو خسرت ايا كانت الطريقه اللي خسرت بيها ما عدا انك تشيل حقيقي صح كده حقيقي. طالما انت ما شلتش ووقفت على رجلك وجبت جونين
وهم يعني هنقول لي دقيقه 80 ودقيقه 79 ايه اللي حصل. بعيدا عن ايه اللي حصل، هو ده فكر مدرب واستراتيجيات وكلام كتير جدا يا محمد مش عايزين ندخل فيه لان كل الناس اتكلمت فيه. بس هل الموضوع كان بالتليفون؟ هل في بس انا بالنسبه له انا اتحمل مسؤوليتها تامر. هو الكابتن حسام حسن كاداره فنيه في الماتش ده انا اديله 100 من 10. اولا اللي كذا سبب، بعد توفيق ربنا مفيش منتخب جاب في الارجنتين في كاس العالم بالرغم من سوء مستوى منتخب الارجنتين، جونين في البطوله كلها غير منتخب مصر وكان في الثالث كمان وكان ممكن يبقى في الرابع والخامس. انت دلوقتي هتقول لحسام حسن المفروض كان ينزل حسام عبد المجيد والمفروض كان يعمل كذا ويخلي. انا ما قلتش ده، لا مش قصدي، في ناس بتقول كده، انا مش بقول عليك انت. انا ليا كلام تاني وقلته بعد ماتش اسبانيا سوري فرنسا وانجلترا تمام. انا هقول لك اهو تمام. بالنسبه لي انا الماتش هو اداره 100 من 10 بسبب اولا انت بتهاجم حسام حسن. طب انت ما قلتش برضه ان حسام حسن هو السبب ان مصر تجيب فيهم جونين وكانت هتجيب الثالث بالظبط. ما قلتش برضه، ما خدتش بالك من حاجه زي كده. ده بدايتها. رقم 2 دلوقتي منتخب مصر كان بيلعب الماتش مان تو مان واقفين على رجلهم ومش خايفين من لعيبه الارجنتين. مين اللي قعدهم للماتش ده؟ حسام حسن. هتقول لي هينزل حسام عبد المجيد، مع كامل الاحترام لحسام عبد المجيد انا مش منزل مالديني. ممكن حسام عبد المجيد ينزل ويقوم داخل في جون زي اللي كان بيدخل معاه مع الزمالك في الدوري. ساعتها كان هيتقال ايه؟ شوف حسام حسن الخواف ده، هم بيهجموا وقام منزل مدافع وزود الضغط. هو بص للموضوع تامر رؤيه فنيه وانا مع الكلام ده. دلوقتي الارجنتين كانت بتلعب يا تامر بخطه 10-0 بيهجموا بال10 لعيبه بتوعهم وسايبين حارس المرمى ورا، لدرجه الكوره اللي انا اتضايقت جدا من محمد هاني اللي اتلغى جون زيكو اللي رقصه لساندرو مارتينيز المساك. يعني كانوا مندفعين جدا. الصح بقى ايه؟ انزل لهم زي ما اسبانيا عملت قدام فرنسا، جابت في جون في اول ربع ساعه. هجوم فرنسا ناري مش زي الارجنتين حتى. قال لك انا هدافع ويدخلوا فيها 5 اجوان، لا انا اكمل هجوم لاخر الماتش. جاب 2 واتلغى له الثالث. بص يعني هي نفس الفكره اللي حسام حسن فكر فيها، بس ما كانش شاف ماتش اسبانيا ولا شاف ماتش الارجنتين وانجلترا. ده كلام حقيقي تمام. بس خلينا نحط ماتش مصر والارجنتين وماتش انجلترا والارجنتين. الناس واللي طالعه في الاعلام وفي اليوتيوب كان المفروض يرجع ويقفل ويعمل كده. طب ما توخل عمل كده ونزل دان بيرن من الدقيقه 50 يا تامر. صحف انجلترا مسكته مش ممكن اللي عملوه يا ده هاري كين كان راجع يدافع. ده كان بيلعبوا تامر شبه ليبرو متقدم، حاجات غريبه كده كان بيعملها في الفرقه. فانت دلوقتي ادي واحد زي توخل ومعاه كواليتي زي كواليتي لعيبه انجلترا جاب جول. طب رجع يدافع ايه اللي حصل؟ ده صح كده. ده في نقطه تامر ده جاب جول في الدقيقه 56. الارجنتين تعادلت في الدقيقه 86. نص ساعه تامر سايب لهم الكوره يعملوا اللي هم عايزينه. انت موقف الارجنتين لحد الدقيقه 79 ولعلمك كان ممكن رغم اللي هو حصل ده برضو وان انت مضغوط. تفكير حسام حسن انا برضو اعترف ان الراجل ده اللي عمله احسن من اي سيناريو انت لو انت مكانه هتعمله. والله العظيم هو فكر نفس التفكير. بس انا هقول لك يا تامر اللي خذل حسام حسن في الماتش ايه؟ لعبته. انت لقطتها من على لسانه تاني. انا دلوقتي عندي زيكو وهيثم حسن. هيثم حسن كان متقمص دور رونالدينو وزيكو والله العظيم كان بيشوط الكور زي كريستيانو رونالدو. تمام. وان تاتش مش ممكن. تمام. شغل عالي قوي. الاثنين موجودين فجاه الاثنين لان ده رتم عالي جدا. قال لك انا مصاب. انا منزل اثنين يا تامر اقوى منهم كاسماء تريزيجيه مرموش بيلعب في السيتي. معلش هيثم حسن وفيدو ده جنب السيتي. والتاني المفروض تريزيجيه ده اقوى واحد في المنتخب بعد محمد صلاح في الاستمراريه والاهداف والكلام ده. زيكو لسه منضم للمنتخب يعني المفروض هيدوني اكتر ونازلين فايقين اكتر. وقسما بالله اكتر من التحكيم واكتر من ميسي اللي بيطلع نار من بقه في الملعب والكلام ده كله اللي خذل حسام حسن الاثنين دولت بالظبط بانانيتهم. تريزيجيه جات له كوره هو اللي نزل الاول. زيكو كان واقف له قدام نفس الوضع اللي هيثم اداها له. انا قلت عمره ما هيديها له وقلت طبع البني ادم عمره ما هيتغير. شطها انا واخد كده محوي وشايطها في رجل مارتينيز من زاويه مستحيله وطلعت. الكره الثانيه بتاعت عمر مرموش. محمد صلاح مسك الكوره. هو مرموش انت مش يا مرموش انت مش زي صلاح ولا هتبقى زيه. صلاح مع الكوره الصح يا عم تامر تفتح له. ده بقوا 3-2 مساكين اللي باريدس ومارتينيز. ايتانو روميرو كان لسه قدام وهما الاثنين واللي انت عارف الاثنين مين عاملين ازاي. وده هنا صلاح كان عايز ياخد الكوره مرموش هنا وتريزيجيه هنا ونعملوها مع بعض. يقوم ياخد الكرة يخطفها من رجل محمد صلاح يخلي باريدس اللي ما بيعرفش يلعب كوره لليوفنتوس رماه لروما وروما قاعد يرميه لليوفنتوس ما بيعرفش فعلا يلعب كوره ويقوم يخليه بطل. ان هو شفت تتعامل مع الكوره برعونه ازاي. كورتين زي دول تامر كانوا هيخلوا النتيجه حتى بالجون الملغي 4-0 يعني وشوف عملوا لك ايه في تريزيجيه. بس بعيدا عن الكلام ده كله انا يعني بحب ان انا اتكلم كوره. تمام. ما هي دي كوره برضه يا تامر. بعيدا عن ده كله فكر حسام حسن تمام هو اثبت للعالم كله ان انت عايز تكسب الارجنتين هاجمها
ما تخافش منه، هاجم الارجنتين مهما عملوا ما تخافش منه. ولعلمك حسام حسن قعد طول ال 80 دقيقه اللي كان هو اللي ماسك الكوره، هو كان عمل حاجه حلوه جدا، ودي اللي عملها دي لافوينتي ودي اللي هنتكلم عنها، انه عزل ميسي. طب في نقطه تامر، عشان في ناس بتتكلم تحليل يعني بعيدا عن حبهم او كرههم لحسام حسن، اللي حصل وخلى ميسي يتحرر، ميسي نقل نفسه يا تامر من العمق، نزل وينج يمين. ما ده بيحصل في كل الماتشات. طب معلش يا تامر حاجه، لا مش قصدي في ماتش الجزيره هو نقل نفسه من الوينج اليمين دخل في العمق، عملها في كاب فيردي. طب دلوقتي غلطه مين يا تامر؟ غلطه حسام حسن ولا اللعيب اللي نزل واثر في المراقبه؟ لان في ناس بتتهم تريزيجيه ان هو كان 0%، وان الكره اللي اترفعت ساب ميسي خالص وما ضايقهوش، والكره تانية جابوها تحليل الجون اللي هو ميسي جابه، المفروض ان هو كان يجري معاه سابه، وبيقول لك يعني الناس بتتكلم فعلا في هو كان بيعمل ايه، وميسي كمل، وانت عارف ميسي في منطقه الجزاء بيعمل ايه. بص، هي مشكله مش منتخب مصر، المنتخبات العربيه هي مشكله الاستامينا ومشكله التركيز ومشكله الضغط. تمام؟ الناس اللي انت بتتفرج عليها ديت ممكن تلعب ال 120 دقيقه وهي مركزه، وهي عارفه توزع مجهودها، وهي بتعرف ازاي تضغط وازاي تهاجم وتدافع وتعمل كل حاجه. ليه محمد صلاح مع منتخب مصر بيفضل في الملعب؟ لأن لو لعب ال 120 دقيقه 3 ماتشات، ودي حصلت قبل كده. ليه؟ محمد صلاح هو ما عادش لعيب مصري ولا لعيب عربي، هو انجليزي، هو لعيب اوروبي بالكواليتي بتاعت اوروبا. ده حقيقي. بيعرف ازاي يوزع مجهوده بالعقليه وعدم الخوف بتاع اوروبا. الدقيقه 115 محمد صلاح كان بيعمل الهجمه الاولى مرموش، ولو سابها له صلاح كان هيخلص ويفنش. تمام؟ ده حقيقي. طيب ايه اللي حصل؟ مشكله الناس اللي كانت ماسكه او عازله ميسي عن اللعب بدات تقع بدنيا. طب هرد عليك يا تامر بحاجه، تريزيجيه كان لسه نازل. تريزيجيه مش مدافع، مش تريزيجيه، ما دي المشكله، مش تريزيجيه اللي هيعرف يقوم بالدور اللي كان بيقوم بيه اللي كان عازل ميسي. طب انا هقول لك حاجه، طب ما هو حمدي فتحي برضه كان نازل مكان امام عاشور، يعني برضه شبه لاعب شوط واحد، ازاي انهار بدني في حاجه زي كده؟ لانه لعيب مصري بمنتهى البساطه يا محمد. ده كلمه كبيره قوي يا تامر، بمنتهى البساطه. انهار يا تامر في خلال شوط من الريتم العالي بتاع الارجنتين، شوط واحد. بص، اللعيبه العرب والمصريين عامه، قصه ان انا افضل مركز حتى 45 دقيقه، ال 90 دقيقه دي ما بتحصلش. الستامينا بتاعتنا ما بتسمحلناش بكده، بدنيا وذهنيا. بالظبط. هل احنا مؤهلين لده؟ لا. طب امتى نبقى مؤهلين لده؟ بالاهتمام من الناشئين. من الناشئين. لو انا عندي اللعيب الناشئ بدنيا اقدر اخليه ازاي يوزع مجهوده وازاي يلعب ال 90 دقيقه، لو انا محتاجه كمدير فني، ده بيبان من وانا عندي 15 16 هي بانت فعلا يا تامر مع ال10 فرق ال8 فرق اللي بيلعبوا نفس النظام، يا بينزلوا حماسيين جدا، انت عارف احنا شعوب حماسيه في اول الماتش. يعني في مثلا منتخب الاردن هو فاجئ الناس الشوط الاولاني يا تامر، منتخب الاردن بيلعب يفاجئك ان اول مره يلعب في كاس العالم بالجرينتا والكلام ده كله. من بدايه الشوط الثاني يا تامر من اول دقيقه ما فيش منتخب الاردن، يعني ممكن يخسر 8 في الشوط الثاني، وقيس على كده العراق، وقيس على كده تونس، كلهم. يعني مين اللي كسر القاعده دي؟ منتخب المغرب. المغرب هو المنتخب العربي الوحيد مع مصر طبعا، لكن احنا برضو مصر لو عندنا كواليتي اعلى، انت مصر هتشوفها في ستيبس اعلى من كده، وخطوات اعلى من كده، ومراكز اعلى من كده. تمام.